شو يا عبد الله؟ دقيقة واحدة، دقيقة بآخر دقيقة في 2016. شو بتتمنى بآخر دقيقة من السلام 2016؟ والمحبة، أن تستقر دول العالم، أن ينشر الله محبة دبي في قلوب الناس. او ماي جاد اتس هابينج. كل عام كل عام وانتم بألف خير.
كل عام وانتم بخير، كل عام وانتم بخير، ان شاء الله سنه حب وسعاده. حاجة تانية خالص. تعيش خبرونا شو الفرحة في حسيتوا. دبي. عم نرجع بنشوف العالم فين تاني؟ ده العالم عم بقى. تفل من اللوكيشن. ده الصاين سنتابع بتاع إذن الشيخ. أي نعم. هذه إشارة الشيخ شيخ محمد بن محمد، راشد اللي هو فوز وحب وين والنصر يعني. أيوة ونصر. مظبوط. لما تفوز بحب تنتصر، يعني إشارة نعتز فيها في الإمارات وفي العالم العربي كله. واحنا كمان على فكره أكيد. احنا بنعتز فيها ده بجد، واغلب المصريين اللي بيبقوا عايشين هنا بيحبوها. طبعا. نعم طبعا. نشاهد إذن إعادة لبعض اللقطات للألعاب النارية اللي حدثت في والعالم عم بتصور. السلام الوطني الإماراتي هنا فعلا في موقف أو موقع الاحتفال. نقف. نفديك بالأرواح يا وطن، عيشي بلادي، عاش اتحاد إماراتنا، عشتي لشعب دينه الإسلام وهديه القرآن وحصنتك بسم الله يا وطن. هذا كان سلامنا المشترك بيننا يعني. طبعا. جميل ان احنا نخلق في 2017 يعني جسور المحبة والمودة. الله يديمها دايما. يا رب يديمها. يعني علاقة مصر والإمارات طبعا ما حدش يعني هيتكلم عنها، فرب إن شاء الله. كل الوطن العربي يا رب. نعم هذه عاصمتنا الحبيبة، العاصمة أبو ظبي أيضا احتفلت بعام 2017 كورنيش أبو ظبي. على كورنيش. يا هيدا الكورنيش. اي نعم هذا كورنيش أبو ظبي. كان له نصيب، البهجة في كل شارع في الإمارات. في كل الإمارات الحمد لله، والسعادة كذلك في كل مكان. عاصمتنا الغالية تبقى قلب الإمارات، وتبقى البيت الكبير لكل أهل الإمارات. كل عام وأهلها وقيادتها الرشيدة وحكومتنا وشعب الإمارات والمقيمين على أرض الإمارات وزوار هذا الوطن، بل كل مشاهدينا في كل مكان في العالم، نقول لهم كل عام وأنتم بخير، وإن شاء الله 2017 عام محبة وعام سلام. الفنان يستمتع أكثر من غيره بالجمال، أستاذ أحمد يستمتع بالضوء